ومرحبا بالجميع، واسعد الله اوقاتكم بكل خير ومحبه يا وجه الخير. اسعدتم مساء بهذا اليوم الكبير، بهذا اليوم المنتظر، بهذا اليوم الذي يجمعنا معه باذن الله موعدا مع الاكشن والاثارة والقوه والتحدي. انه يوم سن الابداع الاجداع. ومسهلا، اهلا وسهلا. قبيل الانطلاقة ومسلسل الرموز تقريبا بنصف ساعة، نقول نصف ساعة ولا اكثر يعني؟ يعني تقريبا ساعة. ساعة. ساعة، كل ساعة كذا. الرموز الى اين؟ والله رموز اليوم أنا يعني شوف، ثلاثة رموز تغادر ورمز يبقى. ثلاث رموز تغادر. صحيح. وش الرمز اللي يبقى اول شيء؟ رمز القعداء. القعدان مفتوح. مفتوح عند رعاب. رعاب، هذا الاسم اسم خطير يعني، ها؟ اسم قوي يعني. ايوه، وما تتوقع ان بعد تحدث المفاجاة ولا رعاب يسيطر على الوضع يعني؟ والله يا ابو سيف، اذا كان رعاب في يومه اليوم مستحيل في قعود يسبقه اليوم. اذا كان في يومه. اذا كان في يومه يعني ولا في خله. ايوه. مستحيل في قعود. ممتاز، هذا الكلام يطمن الجمهور يعني. لكن هذه الرموز البداية هذه كضيافه. الثلاث رموز، قلت رعاب بيسيطر على الشوط المفتوح، والثلاث الرموز؟ على دولة الامارات. الثلاثة كلها؟ ثلاثة كلهم. بالثلاثة؟ بالثلاثة. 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 يعني بيحلفون بالثلاثة، ها؟ الامارات. ايوه. حطوا في الاشواط. بس على المعطيات الاولى يعني انت ولا ما عندك اسماء معروفة يعني؟ لا، في اسماء قوية بالاشواط مشاركة. هي اللي بتغادر برموز الامارات. معنا منصور بن خميس ومعنا ابو طرق. منصور، التوقيت الليلة؟ كم؟ يعني تتوقع؟ يكسر التوقيت. كم بينكسر هو كم؟ انا ما اعرف. ها؟ انا عشان ينكسر. وست، 9:06، لله يدرك، 9:06. حدث اليوم. ها؟ اول شيء الارض اليوم. ساعد. اليوم شنو التيم كم؟ 9. مع عزام. 13، صح إيه. ولا لا؟ اليوم طال عمرك الشمس تنفع. 10 10 9 10. 9:10. نعم. يعني لان حدث. خلينا نشوف فرق 4 ثواني. ايه. 4 ثواني، اسمع اسمع، 4 ها؟ ثواني تعال. 4 ثواني. طلع اربع خمس مراكز كم ما تدري انت عندك تحسب لا، صح ولا لا ابو؟ لا بالله اللي يدري. 4 ثواني. يعني 4 ثواني ما تفرق بالشوط. حبيبي 9:05 نزلتها ثانية بعد. ها؟ تدري انزل بعد. 9:05. احنا نطلع. لا، هي منصور مو بقصة، مو بقصة تحدي. لا لا. بس لا، لا، توقعك لا، في لا، النهاية. لا، مو بتحدي. آه. اول شيء حلالي قوي، ثاني شيء طال عمرك اليوم شفنا اداء الصباح كارثي اليوم. اليوم كارثي. صح. لا. صحيح. والعصر بيجي كارثي، لان اول شيء الهواء ساكن تقريبا. ايوه. الارض مشتده، فهمت؟ الارض عمرك ممطوره. ايوه. الارض عمرك تساعد على التيم. ابو طارق، وش اللي خلاك تقول 10 انت؟ شوف توقيت ترى حدث يعني 10 اليوم 13 ترى. يوم يجي ناقة عمرك سبوق او قعود سبوق على الرمز، وشفنا شوط الصباح اليوم، شفنا اليوم قعود الشريف عز الله انه قعود ابدع رمز. صراحة. إي نعم، وصنف اشواط الرموز تيم اليوم حدث. نعم. اليوم اتوقع اشواط العصر مع الشمس اليوم دفع الجو. الشمس إيه. دخلها في الموضوع. لا، دفع دفع. لا دقيقة، انا طالب طيب كيف ايش دخل الموضوع؟ عادي يا اخوي، ترى السبوع حلم مركز البيضاء بيروح شاف الرمز اليوم. ها؟ إن شاء الله بيروح. اهم شيء رعاب يا منصور. باذن الله. منصور رعاب. سيف. رعاب الناس كلهم بإذن الله. ينتظرونه. باذن الله هذا رعاب هذا. الشحانية وصلت، الشحانية وصلت، وهجن النايفات وصلت، والأدعم وصل لخوض هذه المعركة الكبيرة، المعركة الرائعة، المعركة المميزة. كذلك شعار بن غدير موجود، الشعارات كلها حاضرة، حضرت من أجل هذه الليلة الكبيرة. مرحبا ومسهلا، شو علوم؟ المعنويات إن شاء الله أنها عالية. معنوية فوق الريح. سلامي والله عليك. عيد العام. المعنوية عالية. سلامي والله. داخل الشوط المفتوح ولا الشوط العام؟ الشوط المفتوح الرئيسي. الرئيسي، الرئيسي. الرئيسي. شوط هذا صعب. ما في صعب، كل شيء بيد الله. شوط فيه شعارات مؤسسات. وانا ان شاء الله معاهم يعني ما يزودوا عنا بشيء. شوفوا لك، لا بس في مطاعم مشاريين ملايين هنا معاك في الشوط. احنا شاريين بخير والله، ما احنا شاريين ببلاش. اه. احنا شاريين. انتاج. يمكن انت عندك ولا عندك مشترى؟ انا اشتريت بس من قريب. من قريب. وش علوم هالبكره؟ والله عندي اسلوب الحمد لله ومقبله، والرزق على الله. بس لا، وش ابرز انجاز؟ من حيلنا وقوتنا ملتجين حيل الله وقوته بس. اشكرك. وش ابرز انجاز لها البكرة؟ هذه؟ عندها في السبعات جابت شوط رئيسي ما شاء الله. وفي يعني عندها اشواط رئيسية اثنين. ايوه. والبكره غشيم وتوها مقبله، والرزق على الله. وتتوقع بان النتيجة تكون بإذن في الله، صالحها؟ بإذن الرحمن. وش اسمها البكرة؟ سرايا العيد عوده العامري العطوي. ونعم. من تبوك أهل الشمال. تبوك. تبوك البرد. أهل تبوك. بس تبوك الورد اخر شيء. تبوك الورد. أي نعم. وتبوك السبك بعد. ان شاء الله. ها؟ يعطيكم العين. تبوك ياما وياما طلع عن نعم، سبك. من بعد سبك بس ومن غير قاصر بس في جميع المناطق. اعلم انك انت اليوم امام فيلم سينمائي اكشن. فيلم سينمائي اكشن الليل بيكون دورك البطل يعني. ان شاء الله ها؟ من الابطال فيه. ها؟ ان شاء الله من الابطال فيه. والله معركة داحس الغبرة الليلة. ان شاء الله تيسر الامور، يعطيك العافية، تفاعل خير. الرئاسة حضرت كذلك لخوض هذه التنافسية الكبيرة والحدث الكبير تحت إدارة العملاق سلطان بن محمد الوهيبي، بينما هناك الشحرية تحت إدارة الذهبي سالم بن فاران المري. تنافسية كبيرة ستكون قوية إلى أبعد الحدود الليلة في هذه الأمسية. أهلا وسهلا، مرحبا، شو العلوم؟ المعنويات إن شاء الله عالية؟ ان شاء الله. الأمور إن شاء الله في العلالي؟ ان شاء الله بإذن الله. الرئاسة الليلة كم رمز؟ كلها. ها؟ كلها. كلها؟ كلها. مرة واحدة؟ نعم. ها؟ نعم. ما في رمز يروح؟ ماشي، كلها عند سلطان ان شاء الله. مع العملاق. ان شاء الله. عاطفي. ان شاء الله. ها؟ من جانب عاطفي ولا واقعي؟ لا واقع. واقعي. عندهم الليلة مثل ما قدموا في اللقايه وفي الحقائق يعني عندكم. ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله باذن الله. النوعيات موجودة الليلة؟ كل شيء نوعية. ها؟ السبك كله موجود. كلها موجودة؟ كلها موجودة. في كل سن ها؟ في كل سنة. بس احذروا احذروا، انا اقول لك يعني يحق لهم بان اليوم يعني واحد من طاقم الرئاسي يقول بان نحن متواجدين في كل سن وفي كل مكان وفي كل زمان وفي كل حين. اهلا وسهلا. مرحبا ومسهلا. العلوم الليلة. بشر. المعنويات الليلة. فول. سلامي والله. أبشر. انت دائما يا اخي معنوياتك عالية. أبشر. ها؟ أبشر. تحضر نوعيات ولا دائما تدخل بمعنويه حتى لو ما عندك نوعيات؟ يا رجال خل المعنوية عالية وتيسر الامور. وتيسر الامور كلها. تفاؤل بالخير. تجد ان شاء الله. الشوط الاول ها؟ العام. هي رمز القعدان العام ان شاء الله. القعدان ان شاء الله. العام. ايش علوم القعود قبل؟ العلومه زينة، ماخذ الموتر للامير الوالد. ايوه ممتاز. ثاني ثالث على الموتر في الصياهد، وثالث على الموتر في المؤسس، ومسجله في الرمز اول والليلة مشاركة له. ايوه والمشاركة ان شاء الله. من الخطير عليه؟ كلهم. لا كلهم، هذه اجابه دبلوماسية، ولكن في واحد اثنين انت حاط عليهم كلهم خطيرين، لكن أيوة. لا اقبضهم عند كيلو واحد. ايوه. على رفقتك ما يسلم منهم واحد باذن الله. عند كيلو واحد تنفرد؟ لا اقبضهم، اقول لا يلحقهم يستلمهم عند كيلو واحد عادهم أيوة. متجمعين. ايوه. والله ما يسلم منهم رجال. بس يمكن ما ان شاء الله متفائل انت. ان شاء الله متفائلين على خير. ان ان شاء الله الرمز من نصيبه. متفائلين خير ان شاء الله. بشعار شعار الشيخ سيف بن خليفة بن سيف. الله يحفظه ويطول بعمره. إن شاء في الشوط الاول. لا ما في شوط القعدان، ما في شوط بكار. شوط القعدان، اعتبار شوط القعدان الاول مفتوح يعني. الاول ان شاء الله. وش علوم القعود؟ والله علومه طيبة. ولا له اعداد سابقات وله ماخذ سيارة في الشحانيه. ممتاز. وان شاء الله نتمنى من الله خير، ومشاركين عند ايوه. شوف انت انسان صريح وانت انسان واقعي. يعني من الخطير على القعود في الشوط؟ وكلها خطر. خطر ما فيه. بس في اسم. الرئاسة خطيرة والشحانيه خطيرة، ما في اخطار عنهم، والنصيب عند الله تعالى. مروح. ما في اخطار منهم وانت مروح معهم؟ مروح عندهم، كان الله يقسم لي نصيب عندهم. ولا تمويه هذا عشان تخدرهم؟ لا لا ما في تمويه، شيء معروف. لو تخبر طفل. ايوه. بيقول لك ممتاز، بيقول لك ولكن الرئاسة والشحانيه ما حد يسوي. ولكن انت رايح معاهم وش هدفك؟ رايح اذا انت عندهم- في قرارات نفسك عارف. رايح عندهم ان شاء الله، يقول عسى الله يعطيني يسبقهم. اتمنى من الله اني يسبقهم. وكل شيء شوف عالم الهجن ما في كل شيء عند مستحيل. الله مر، ولا ما حد يسبقني يوم اقدر. ها؟ بتحاول بقدر الامكان. احاول بقدر المستطاع، قدرت بسبق الجميع، ما قدرت كل شيء عند رب العالمين. بس نسبة الفوز عندك كم تقريبا؟ نسبة الفوز جيدة. 99.9. جيدة. ها؟ 99.9. هذا ضامن الشوط خلاص. لا. ها؟ ما في هذا، ان شاء الله. بس لا، 99.9 هذا ضامن الشوط اعتباره وضامن الله. لا، ان شاء الله عليه نسبه 50%. 50%، رجل واقعي. انت رجل واقعي، بس انت يمكن تغلبك العاطفه، يعني ها تغلبك العاطفه. عسى الله يوفقكم. وش اسم القعود؟ وياك، ايهم. ايهم، اسم خطير هذا. ها، عسى الله يوفقكم. الامور طيبه؟ مستتبه؟ الحمد لله. ما في شيء منه ولا الامور طيبه، ها؟